مالتي نسيتها. هذاك ابو السايبه، هذاك ابو السايبه هو. يلا. اجى، يلا خرب. وعليك. وقف وقف. وقف استاذي، احكي وياك. وياك. دبوش دبوش دبوش. وياك امري، مو تبوش، بعد ارميك. ارجع، قلت لك اوقف، بس اوقف. هو هذا عندي عندي، انت مو كنت وياي؟ هي صفرة، هاي صفرة هي. شنو؟ مو سايبة صفرة، هي هاي انا كنت ايه. وياك. سايبه وانا حافظها السفرة. إيه. با. وين هاي مالته، هاي مال الفلوس. بس يطلع، بس تتحرك حسب حسامك بعلي ارميك، وبالله تسيب تطمى دراجة. شنو هاي؟ شنو راح اقضي رايح جاي؟ بس اوقف استاذي، نسيت المحموضه مالتي يمك. يا محمود. طلع لي هسه ارميك، صدقني ارميك. محمضه مالتي بيها 2000 وربع وجنسيه مالتي، اريد الجنسية. انت شو تريد؟ استاذي بس ما والمحمضه مالتي اعطيني اياها. شو تريد هسه؟ ايه احسن لك، اعطيني اياها، جاي اقول لك. يصير حارب يعطي المحفظة. وين المحفظة؟ بس لو واقف ايه. ما يسوى هو، خليه شنو هاي؟ يولي. هيك هيك دنقو اطيح بقيت ايش صقت. يولي يا معود، انا ما وخ وخ. يسوى. رجع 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 رجع. رجع. هو. إيه. شو تريد؟ هذا بس اوقف. تعال تعال، وين وين يا معود؟ ابو عبك وشبد. بس اشوف شنو السالفة استاذ، انا مو يمك، بس اوقف انا. يعني شنو مثلا؟ جاي تطبخ؟ هل من اطبخ؟ بس افتهمني، وهذاك الولد اروح وراه هم اجيبن. تعال. شكو؟ ها ولا. ها عكلام. موتتهم تموت. من امك؟ ضرب عليه 5. ايه، 5 داروا عليك؟ ها يا معود. لا تعبان من بس الزم نفسك. بوكسات، ايدي جرحت. ادري بيك انت ملاكم، بس ايش معنى يعني قتلت 5 وجيت تركض؟ هذا بيقول. هاي شنو هاي؟ صديق كذيب؟ هاي مو خيسه. ها. لا، واحد ميهم دشت ببطنه، مصارينا هاي. مصارينه؟ ايه، مصران اعور، هاي يلعبون بيه مال مصرع. مصرع نعور. إجوا- مصرع قصدك هذا. إيه، القديم. نزل، مو هاي نزل محمضتي يمه. اي محفظته. ونزل عندي هاي ما جاي مال. شنو؟ شنو ولا. شو تريد انت؟ نزل علي ويا ما طقني، حاطط ايدي هيك. ايه. احترقت منها نار. نار؟ إيه. جاب النار بالموضوع. ولا بس خلينا اعيش باحة، شفتها بالفيلم. ها اي. إيه، كمل لي. وجي لعبت عليهم تيك بوكس و شلون التي بوكس مالتك، ما ادري شو اسمه. ما اول ما اجى هي السريعات، طاح خمد بالقاع. خمد بالقاع؟ إيه. اي okay. ها اجوا؟ إيه، ها. اجوا، بعد راح اشرد انا. مو تشرد ولا. آه. خليك ويا موقف خير. موقف خير يعني؟ ولا- شنو؟ زين okay، اقول لك بس اعطيني مجال، لا تبكي. انت مو قتلتهم 5؟ لا. لما جيت تركض لها. اكذب عليك، غير قتلتهم 5. ايه. وصاحبي وياي شرد، صاحبي وياي. جوي جوي. ولا بعدين ولا. تعال، شكو شكو؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام. ها عكلو. كله اخوي كله. عكلو. ها ولا. شلونك؟ ها ولا. خير؟ ها. اه شنو هون؟ هاي البارحة جماعة التيك بوكس اللي قلت لك عليهم. ايه، هم لحقوك؟ شنو من شردت؟ شنو راح تتحول؟ انت شنو معالج دكتور؟ خرب الجو. اه هسه زين؟ هسه صار زين، هسه صار زين. متعلم ودكتور قال ثلاث بوكسات ورا لك. شنو السالفة يا معود؟ اه. علاج جديد هذا شنو؟ هسه صار زين؟ خرب. ولا. اه. اه. جا فوق الحقة دقة. فوق الحقه دقه. هسه انت ايش بيك؟ بس قل لي ايش بيك؟ ولا بس يفتهمنا ولا. ها. كذا اول يعني مصاريني كلها بعلي. ناس برا صارت هوسه. لك هاي العالم جاي تسال عليك، هسه غير نعرف ايش بيك. القائد مالهم لا لازم احرق علي. شنو السالفة؟ بس كمل كمل. راح يوقع راح يوقع يا الله. شنو هاي جاي تسوي انت؟ بس قل لي. يابا دكتور قال لي. انا راح من وادي تو بابا سيارات هذه. ربي غير الدكتور قايل لي. وخر منها بس وخر. العالم تريدك يا ولا هذول يطلبون فلوس وعبالهم راح اموت. والله؟ انا عبالي جايين عليك جاي ولا يشوفونك. يطلبون فلوس عبالهم راح اموت. انت بس بعد اخوك جاي تسوي راح تكتله الولد. دكتور قال لي. ايش قال لك؟ قال لك كتلة بوكسيات؟ لا قال لي سوي له هيك. ولا يدري ولا شو اسوي لك انا هسه؟ ولا ها. بس جاي تموتون انتم شنو ولا. على يا عمي غير هذا الولد. الدكتور شاف الحالة. ايه. وعقله وشرح له القصة ايش سوى. زين متحارشين بجماعة kick box. ايه ادري بيهم. ايه. اي اليوم رايحين ولابس ما ادري شنو احمر باحمر عاد سبايدر مان ما شنو. لا بس افتهمني. ايه. انت مو كنت وياهم. كنت وياهم شايفه كان. شو عليه يا معود؟ ولا. ها. ولا خلال 3 ايام لا ما يجون. ليه؟ شو تسوي؟ كلهم ادقهم. دقهم؟ ايه ادقهم حاسبه مو بالسيطره. لازم موجودين. الولد موجودين يقول لك. اذا سمعوك ما علي، اذا سمعوك هذا الحكي اذا سمعوه غير يمرعونك. وانا على مود هاي الرمي الحشوائي. يا حشوائي، هذا مو رمي بوكسات كانت. غلطان انت غلطان. ولا. ها. ولا. ها. ها راح تموت شنو؟ لا تغلس. سمع هذا، سمع الولد، سمع الولد. ولا. جو الولد. ولا بس اخلي يمك الوصية. يا وصية طبق واحد دقيقتين بالباب واقف. ولا. ها. ايدك. راح تموت شنو؟ ولا الوصية. شنو هي؟ ولا اكو واحد يطلبني 200. رب انا ماني شغل. ما ادري بس خليه يطيب وقتلوه. وهاي الاوراق شنو هاي؟ بعلي لو زلمة واقف قدامي بعلي. لعد وين كان واقف؟ كان غدر ولا. جاك غدر؟ اي كان غدر. يلا هو راح يرجع راح يرجع. ولا الوصية. ايه. ولا. ها.